عرشك اللهم ظلني في ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك يوم لا ظل إلا ظلك. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرت ولا سقما إلا شفيت ولا عيبا إلا سترته ولا رزقا إلا بسطته ولا خوفا إلا آمنته ولا سوءا إلا صرفته ولا حاجة هي لك رضا ولي فيها صلاة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين آمين رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة